ورد الجنب الاخر. شنو مقلوبة. هي خليها تاخذ فيها عادي. ها خلوها تشيح، ما تبيعوها. تحط في جبهتين وتقعد هكاكا ولا شيء، وزعما تعلق محل باهي، زاد محل حاجة في الجامعة، فما حاجات معلقين وباهيين مهندسين. هذه زعما تعلق. لا انا فيديو. كيفاش قطع مع الحوت عاد؟ خلي الحاج يشوفها. تصور تسهل سيد. الله مش واضحة. الله مش واضحة. مظهر من هكا، مظهر تظهر مكتوبة زيادة شوية فيها. هيك الماء دايرة شوية هيك، شفتها كيفاش؟ الماء هاي هاي هاي. ممكن هذه، ممكن هذه. هاي هاي هي في البلاصة هذه. تحت الحاد. هيك هيك تدور هيك شوية. هيك تحت الحاد. بالله خلي الحاج يشوفها. هكا يحب يشوف. وريه الحاج.